2024 دخلت واليوم جيت répondre على les questions تاعكم. نديروا شوية ريحه en cas où. وباش تعرفوا، في هاد la vidéo حنحكي كل الصح، وإلا تبهدلت تبهدلت، وإلا صراو لي les problèmes صراو لي، on s'en fout. راكم واجدين؟ جيبوا عفسه تاكلوها ومرحبا بكم في تبهدايه. عفسه درتها في حياتك وندمت عليها. هي normalement كي دير عفسه في حياتك ما تندمش عليها. علاش؟ parce que حتولي expérience. وانا الحمد لله l'équipe، اي عفسه نديرها ونندم عليها ن assumer، نقول الغلطة تاعي. بصح كاينه حاجة دائما نعاودها. 5 سنين ولا 6 سنين اللور كانوا عندي بزاف فرص في حياتي، بزاف des opportunités، وانايا كنت نحشم، ما كنتش حاب ندير risque، ما كنتش حاب نكسر راسي، ما engagé تش. تسمى نصيحة مني ليكم، الا جاتكم كاش occasion يا خو engagez، engagez، occasion engagez، parce que الا ما تصدمش يجوزوا يامات عوام وحتندم، تقول لو كان غير ديت هذيك l'occasion. تسمى engagez. وين تسكن؟ هاد la question تجيني بزاف وانا دائما نقولها، نسكن في Alger في شراقه، ما نزيدش نعاودها. مع من راك حاب تولي en couple مع المشاهير؟ شوفوا، الا كنتم تحكوا تاع الجزائر، انا والله ما نعرف حتى وحده، قسما بالله ماني م abonné هم، ما نتبعهم ما والو. ماشي نكرههم ولا، mais ما نتبعهمش يا اخو. ما نعرف حتى influenceuse ولا بنادم مشهور في الجزائر مرا، à part لي tourné في التلفزيون في رمضان، هذوك لا محتمه عليك تعرفهم، شغل تشوفهم في التلفزيون. mais influenceuses اللي يديروا في les réseaux كدا jamais. Anecdote خوتي، كاين واحد l'influenceuse خطره نحكيها لكم، انا عرفت تماك بلي influenceuse، راكم شايفين، طاغية خوتي، باغية بزاف، هذا بزاف les abonnés. Eh ben كنا في واحد l'événement خوتي، انا والله ما نعرفها، كان معاها ولد صغير، جات هي ولد صغير قالها يا اربي vlogs، جات قالت لي انت اربي؟ قلت لها اه، قالت لي ولا غير وليد خويا ولا وليد اختي، عفسه هكذا، قالت لي تبعك بزاف ولا تصور معاه. قالوا يا خوتي، تسمع، à part هذيك الطفلة ما نعرف حتى وحده. والجواب على la question خوتي، اربي vlogs ماشي يتزوج عن قريب العاجل ولا عن قريب البعيد، مازلنا صغار. بصح الا كتب ربي كبرت وتزوجت، باينة ماش نتزوج بوحده معروفة. انا pour moi يا خو لا، دوكا كل واحد كيفاش يحب يتزوج بوحده معروفة ماشي معروفه، تارت حبيبي مرتك. انا خوتي مرتي ما تكونش معروفه. تسني تسني ما تسنيش. السلام عليكم حبيبي، السلام عليكم. عندك madame؟ L'équipe، هاد la question كل يوم كل يوم كل يوم تجيني. ما عنديش، même لو كان عندي ما نقول لا، لو كان عندي نقول لكم خوتي ما عنديش والسلام عليكم. لو كان تنوي دير مشروع في حياتك واش راح يكون؟ Bon، راكم تحكوا زعما في les réseaux ولا برا les réseaux؟ Parce que لا les réseaux نقدر نبينه لكم هذا المشروع. هي خوتي نخدم des baskets spéciales personnalisées تاوعي، parce que انا نحب بزاف les baskets وعندي des designs في مخي نقدر نديرها ون partager ها مع ال public. بصح عفسه personnelle خوتي، شوفوا، يوتيوب ماشي خدمتي، les réseaux sociaux كاع ماشي خدمتي، parce que ماشي دايما. ويكذب عليك خوتي اللي يقول لك les réseaux sociaux في الجزائر دايما، ماشي دايما. في l'étranger خوتي OK، تجيب les vues، تقدر تاكل غير من يوتيوب. انا خوتي ما نقدرش نشرب بيوتيوب عشان تما l'équipe انا راني نخدم وعندي خدمة spéciale وعندي واحد les projets حاب نطورهم personnels وراني نركز عليهم بزاف، على بها ما poster ش يوتيوب. Mais الى تطوروا ان شاء الله ولحقوا niveau طالع، انا حن partager معكم l'expérience تاعي، بالك واحد فيكم يدير كيما انايا وينجح. خوتي ادعوا لي ننجح باش نحلبكم كيفاش نجحت. عمرك حبيت؟ كي كنا صغار كانوا يعجبونا بنات وهذوك ما نحسبوهمش. نعطيكم معلومة عليا وال information ما يعرفوها غير شوية صحابي، انا ما يعجبونيش بزاف بنات، بلا توسويس. دقيقة نشرب الماء، دقيقة خوتي. بصح chaque fois طفله تعجبني، ربي سبحانه ما يكتبش المكتوب. شغل صح صح صح، شغل كاينه خوتي، انا تعجبني طفله في العام نقول وتعجبني تعجبني. Dernière fois عجبتني طفله، قصرنا كذا، كلش كلش intime، ومن بعد bloqu اتني. هاو تصرى خوتي ولا تصرى. اكتبوا كاع في commentaire #اربي ما عندوش زهر. عندي يويو، شوفوا راني نشوف فيكم. وشنو هما les rêves اللي حاب تلحقهم في 2024؟ Bon، هي ماشي des rêves، c'est des buts، parce que but تقدر تلحق له، rêve يبقى حلم. Bon l'équipe، pour l'instant ال but تاعي الكبير بالحسابات اللي دايرهم في مخي نقدر نلحقو في 2024 début 2025. هذاك ال but الكبير اللي لحقته، automatiquement كما رايحين تعرفوا. و les buts صغار l'équipe هذا العام، c'est نلحق 100,000 abonnés في يوتيوب، ن partager لكم بزاف les vidéos، نزرع البسمة في وجوهكم. Non sérieusement خوتي، والله انا personnellement خوتي، والله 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 قلتها plusieurs fois، ندير les vidéos هادوما باش بنادم يكون كاره حياته، la journée تاعو جات عيانه، يدخل للدار يشعل تليفون، PC، تلفزيون، يشوف فيديو تاعي ينسى شوية همومه. Parce que انا كانت صرالي، كانوا كاينين بزاف les youtubeurs، la journée تاعي تجوز عيانه، ندخل للدار نشوف هذوك les youtubeurs، ال mood تاعي يولي bien، شغل ننسى هذوك الهموم. و j'espère واحد فيكم نسى الهموم تاعو ب les vidéos تاعي ان شاء الله. كيفاش دخلت اليوتيوب؟ Bon، كاش نهار نحكي لكم حكايتي à zéro كيفاش دخلت اليوتيوب، mais دوك نفهمكم à peu près. انا بكري نحب يوتيوب، les années 2015 2016 كانت عندي chaîne ديال ال high-tech، تما نجيب تليفون نوريكم les applications، ندير review على تليفون، bla bla bla، qualité عيانه. ومن بعد موراها درت les animes، كنت نحب بزاف les animes، كنت نهضر على les animes. هذيك la chaîne طردقت لي شويه، بالك كانوا كاينين عباد بالك كانوا يتبعوني، انا ما كنتش نبين وجهي. بالك واحد فيكم كان يعرفني. جازوا العوام، لحقت 2022، قلت لازم نبدا يوتيوب. Eh ben بديت يوتيوب fin 2022، تقدر تقول الانطلاقة الحقيقيه. وفي عام واحد كل ما نخرج برا نتلاقى بزاف منكم. انا بنادم الاول اللي عرفني، اني نحكي كي كنت ندير chaîne تاع anime، كنت في مقام الشهيد في رمضان في الليل، كنت نهضر مع واحد صاحبي، ومن بعد جا واحد السيد قال لي: انت اللي دير كذا وكذا. انا تنخلعت يا خو، كيفاش عرفني محسي؟ قلت له اه. قال لي: يا خو لا ça fait plaisir، خمس معايا كذا، ça fait plaisir خاوتي. ودوك الحمد لله يا ربي ما كانش نهار يجوز وما نتلاقاش بيكم. والله c'est juste خوتي، كان عباد صامتين. والله ترى كنت في واحد l'événement، جا ليا واحد عقلني، قال لي: التصويره تاع miniature هذيك شكون؟ مدامتك؟ قلت له miniature؟ قال لي: هذيك الفيديو اللي درت هذاك النهار كذا وكذا. اروح هذا وفهموا بلي هذيك اسمها miniature، طفله جايبينها من جوجل حاطينها في miniature. خاطر كنت هذه غير كي بعد واحد السمانه كنت في جاردن سيتي، كنت مع صاحبي كذا، جا واحد خمس معايا مشنف، داير يدو هكذايا يمشي كيتمان، خمس معايا: واش زاكي، ça va، لاباس زاكي؟ قلت له: لا ça va الحمد لله، وانت؟ والله الحمد لله، انت كذا كذا كذا. انا قلت بالك شبهني بواحد اسمه زاكي، قلت صاحبه ولا on s'en fout. مشيت له، ومن بعد شوية مريح يقصر، شغل ساكت ويخزر، قال لي: بصح ولا غير عجبوني les vidéos تاعك زاكي زاكي. l'essentiel كان عباد bizarres تلاقى بهم، كان عباد انتيك. عندك تفكير زائد نحو مصيرك في المستقبل؟ Bon، هي مليحة يكون عندك des buts حاب تلحقهم غدوه، الشهر الجاي، العام الجاي، على 10 سنين، on s'en fout. بصح كي يكون عندك but وتقعد كل يوم تخمم فيه وما دير حتى pas، هذاك هو ال problème، تكسر راسك. بصح ماشي كي ما دير والو تجي ترقد تقول اني حاب ندير كذا وكذا وكذا، parce que كي ما تبروغريسيش وما دير حتى étape، هذاك هو ال problème. هذاك وين تبدا overthinker وتخمم تقول est-ce que نلحق لهذا ال but تاعي ولا لا لا. Mais انت كي تكون تخدم على هذاك ال but تاعك حتشوف تطور مع الوقت، وباذن الله حتلحق له. ان شاء الله اي واحد يشوف فيا عنده but يلحق له، برك اخدم. اول مرة تسوق فيها طوموبيل؟ عندي واحد ولد حومتي، انا كان في عمري 15، هو في عمره 18 19، كان عنده permis، كان يديني انا واحد صاحبي نتعلموا نسوقوا في ال parking تاع 5 juillet. تعلمت نسوق كان في عمري واحد 15 16 سنه، ومن بعد وليت نسرق طوموبيل بابا. الجمعة مور الجمعة يروح يدير la sieste، انا نسرق الفاتح من الطوموبيل، جوز على واحد صاحبي نجرجرو معايا، السلام عليكم. ومن بعد ال problème كي نعاود نولي البلاصة ما نلقاهاش، ما نلقاها في بلاصة واحدة اخرى. يجي لي: يا رياض دني الطوموبيل. والله غير روح نشري عند الحانوت. انا خوتي درت درت درت. يا ما تلولي اللي بديت نسرقها، تنسوق طالع طلعه طلعه خوتي شغل قاصحة، وكانت حبطه طوموبيل ومنهم قارين طوموبيلات، شغل ما قدرتش نجوز بيناتهم. جبت à droite ودنيت شوية à gauche، خبطت rétroviseur تاع الطوموبيل اللي كانت مقاريه هنا تكسرت، شغل شفت rétroviseur لقيتها طايره. هي normalement تعاود تولي. هربت خوتي، هربت. من هذاك النهار ما تجيش على هذيك الطريق، c'est bon. ما تسرقوش طوموبيل تاع باباكم. L'équipe هادي بلا توسويسه، هي sparring، hop hop، grappling، راكم شايفين، ما ضاربنا ولا ضاربنا. وشنو هما خططك في المستقبل و est-ce que حتسافر؟ Bon، pour moi هاد العام حيكون grave chargé. دوكا ما نكذبش عليكم، يا نزهيكم بزاف les vidéos يا حنديسبار، وانا je pense حنزهيكم ب les vidéos. قولي علاش، قولي باش نلحقوا 100 K خاوتي. لا، لازم نلحقوا 100 K. Oui l'équipe، انا راح نفواياجي بزاف هاد العام، وباش تعرفوا الا فواياجيت ولا لا لا قبل ما نبوستي في يوتيوب، ابونيني في انستغرام تعرفوا. Eh ben l'équipe، هادي la fin تاع la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم واني فتحت قلبي معاكم. J'espère 2024 يجيكم بزاف شباب وتحققوا كامل les buts اللي عندكم، وانا تاني. هذا هو. اللي مش مابوني abonner. كان معكم اربي فلوكس، نتلاقاو هاد سمعنا فيديو واحد اخرى. والله قسما بالله عندي. I wish I knew you want.